أيتها الشفيعة الحارة والسور الذي لا يهاجم، ينبوع المراحم وملجأ العالم، إليك نكف بحرارة يا والدة الإله السيدة. أدركينا وانقذينا من الشدائد يا سريعة الشفاعة وحدك. إنني قد سمعت بسر تدبيرك يا أعمالك، فمجدت لاهوتك. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, καρτήρη τη ρόμπα αγουαρή, βασεκίνη μαουζά χωτάια. خلصينا يا والدة الرحيم، مخلص الذين يسبحونك، امنحيني أنا اللائذ بك لجة عطفك وحنانك. المجد للآب والابن والروح القدوس، عارفين أنك أم الإله. الآن وكل أوان وإلى دهر الدهر أمين، يا ذات كل تسبيح إذ قد أحرزناك لنا رجاء وركنا وسورا للخلاص، فإنا ننجو من كل مصيبة. يا رب أنرنا بأوامرك، وهب لنا سلامك بذراعك الرفيعة. خلصينا، املئي قلبي يا نقية سرورا، مانحة فرحك الطاهر، يا من ولدت علة الفرح والحبوب. هبرايا ثيوتو كيسو يا روس الله، أنقذنا من كل الأخطار، يا من ولدت الفداء الأبدي والسلام الفائق على كل عاقل. دوكسا باتريك تويو και του Αγίου Πνεύματι. Για Ρουσαλλά, μπεντίδι κότα με χαταία, δίλε με άνι μπέρι κυσένι, για μεν βελέπτη, εν νουρα λαζένι. Και νίκαι αεί και εις τους αιώνας τον αιώνας,
عيون أمين. أيتها النقية اشفي مرض أهوائي وأهليني لافتقادك وامنحيني الصحة بشفاعتك. أسكب أمام الرب تضرعي وأبوح لديه بأحزاني، لأن نفسي قد شبعت من البلايا وحياتي دانت من الجحيم. فأضرع مثل يونان، يا إله انتشلني من الهلاك. يا والدة لله الفائقة القدس خلصينا، توسلي إلى ربك وابنك الذي بتسليمه ذاته للموت قد خلص من الفساد والموت طبيعتي المضبوطة في الموت والفساد، لكي ما ينجيني يا عذراء من غائلة الأعداء. إبراهيم ثيوتوكسوس نيماس، إنني أعرفك لي شفيعة وصيانة حائزة لحياتي، ناقدة هيجان التجارب، دافعة هجمات الأبلسة، وأضرع على الدوام أن تنجيني من فساد الأهواء. المجد للآب والابن والروح القدوس، إننا أحرزنا كسور ملجأ وخلاصا للنفوس كاملا وفرجا في الضيقات الكثيرة، وبضيائك نجذل دائما. أيتها السيدة فنجينا من الألم والأخطار الآن وكل أوان، وإلى دهر الدهر أمين. أنا الآن طريح على فراش سقيما، وليس لجسدي شفاء، لكن يا والدة المتحنن منقذ العالم ومزيل الأسقام، أسألك يا صالحة فأمهديني من فساد الأسقام. خلصي عبيدك من الشدائد يا والدة الإله، لأن الكل بعد الله إليك يلتجئ كمثل حصن لا ينصدع وشفيعا. انظري بإشفاق يا والدة الإله الكاملة التسبيح إلى شقاء أجسادنا الصعب، واشفي أوجاع نفوسنا.